عنده المي؟ ايه. ليش؟ مني صار له شغله 5 ايام مقطوعة. ليش مقطوعة المي؟ مقطوعة لأن بشار الأسد ضرب علينا برميل على الهي، على البورين بعد. طيب انتوا هي المي عم تعبوها مية شركة ولا مية جيب؟ مية جيب. عم تعبوا ببلاش ولا بمصرات للعالم؟ والله ببلاش. والله بشار الأسد كل نهار عم يهلكنا براميل براميل براميل. نعم. عديس مبلغ كام بلاني في حاله، يجيب السيارة لو الزلمة وراجل فتح. عم بعبي مي. ليش؟ لأنه ما عندنا مي. ليش ما عندكم مي؟ مقطوعة. ليش مقطوعة؟ يعني طق البوري، لأنه طق البوري، لأنه طق البوري. شلون طق البوري يا عمو؟ من برميل. برميل، براميل بشار الأسد ما؟ تحبين بشار الأسد؟ لا. ليش؟ لأنه عم يشرب علينا براميل. ليش كمان؟ لأنه عم دمرنا، لأنه عم دمرنا وعم خلينا نطفش من البيوت. سمير.